معاه تريح معاه في القهوه، ما بقيناش نريحوا في القهوه. هو واحد الله بلا عدد، ما بقيناش نريحوا كاع في القهوه. ويني حنا علاش ما بقيناش نريحوا في القهوه؟ على حساباش باش ما يوقع. ريح خويا، انت سمعتي هاد الهضرة وبغيتي تزيد. حنا كنا نريحوا في القهوة كيف صاحبي هذا، كنا نريحوا انا في القهوه، السلام عليك السلام، سلفني نسلفك، عطيني نعطاك. ها شنو كاين؟ لا ما بقاش داك الشيء. درك اللي سلفتيها تلفتيها، دابا ما خاصكش تسلف. الا سلفتيها دابا تلفتيها. بحال سلفتيها؟ حيت ما لا ما غيردش لك، واخا تجري معاه، واخا تجري معاه، واخا تقول لي خلص لي قهوة كنحشم، وخا يقول لي هكاك اخويا غنخلص على قهوة، ودرك واخا صاحبي حدايا ندير ليه ولا لا صاحبي خلي فلوسك عندك انا نخلص عليه. لا ما عندوش انا نخلص عليه. شنو كاين؟ ما بقيتش كتسلف الناس؟ انا باقي عادي. لا ما كتسلفش الناس دابا؟ لا دابا لا لا كانت، ولا كانت موجودة مالا نعاونوهم، نعاونوهم مالا العوين رزين. عندك شي 200,000؟ ما عنديش والله اخويا، ما عندي دابا. واو قال لك عندك شي 200,000. ولا كانت 200,000 نعطيها لخويا دابا. 4000 ريال. وانا ما غيردش ليا. علاش؟ انا سالتي فيا الظن علاش؟ ها غيرد ليا. نعطيك الظن غترد ليا. غنكتب معاك انا. خويا عز الله يحفظك، الله يحفظك، الله يحفظك خويا، الله يحفظك. عارفك عارفك، ضحكت معاك والله، تضحكت معاك والله خويا، تضحكت معاك. راه ولد المسرح، ولد المسرح، ولد العيشة، ولد اي حاجة، ولد مراكش جامع الفنا. الله يحفظك. الله عليك. شكرا ونخليوك. شكرا اخويا، تبارك الله عليك، ساعة سعيدة قدمناك. عواشركم مبروك، ادخل عليكم. حنا وانت خويا والمسلمين اجمعين. تبارك الله عليكم. السلام اخويا. حاجة الاسم الكريم ديالك وعاودني المشكل اللي وقع لك. عبد العزيز اخويا. عبد العزيز. قلت انا عبد العزيز فين ما مشيتي كيبقاو الحاضرين. دبر راسه، المهم الحظيرة باينة. علاش كيحديوك؟ علاش؟ واو كل حادي راسه وانا حادي راسي والاخر حادي راسه، والدراري هما هادو ما غندوش عليهم. والدراري هما هادو دابا كان شي حوايج كيوقعوا ما عرفتش انايا كيفاش. انايا ما اللي صغري ما كنحضي حد، انا من الطفولة انايا ما كنحضي حد في قرايتي ولا في عنايتي ولا في مشيتي. كنشوف خويا صاحبي بحالي بحال خويا، ما زيد علينا والو. حنا زيد علينا، زيد علينا، ما زيد علينا والو. وين الله تبارك وتعالى الا درت هذا الخير انا في راسي مزيان. نعم دابا كتشوف الناس شي حادي شي دبر روسهم، ما غنقدرش. واش كضرك هذه القضية هذه اللي لا هو كضرني بواحد الطريقة ثاني كنعرفوا بيننا وبين الله. وين راه ولات ثاني كنولينا نصليو ثاني واحد الله، خاصنا بعدا واحد شوية ديال النظام. راه ما كاينش نظام حتى في الجامع. نعم. انسان داخل الجامع بحال هكايا وكنصلي ونعرفوا بيننا وبين الله. واخا راه اليوم راه رمضان وغدا اليوم، اليوم اش كاين في الحياة؟ اليوم شنو في الحياة؟ اش غتقول هاد الناس هادو؟ هاد الناس الله يهديهم، كنطلب الله يهديهم. راه حنا كنا اسلاميين، كنا مغاربة، كنا من مغرب، من طنجه حتى الكويره. راه حنايا اي مغرب تساريتو ما كاينش بحال المغرب. راه واخا تجري معايا اللي جريتي ما نلقاش انا بحال المغرب. مشيت حتى اسفي، لاكادير، العيون، طنجه، داخله اللي ما داخلتش لها. واش بان لك زوين؟ زوين كلشي زين. المحمدية هي زوينة. المحمدية دخلت ليها في 91 او واحد الله 91. 91. شنو التجارة اللي كدير؟ عجبتني المحمدية. شنو التجارة اللي كدير؟ اي حاجة كنخدم، كنخدم جرديلي واحد الله. تقصص الشجر؟ لا بحال هكاك الشجار، نقص نضرب الشجرة بحال النخل تا هو نقادو حقو وطريقو. خدمة كدوز حقها وطريقها، ما كاينش اللي يقول لي، ما كاينش اللي كيقول لي شحال في الساعة، هو كيقول لي مزيانه خدمتك وكيعطيني الثمن. راه كنشدوها ب 8000 7000. الجرا هادي بحال هكا؟ الجرا هادي، الجرا هادي نص نهار. عطيش ديالي واحد نص نهار. بوحدك ولا كيكون معاك شي؟ لا انا معايا شي واحد ضروري يكون معايا. ضروري يكون معايا مول السلوم كيطلعني كيقول لي عندك رجلك لا طيح. واحد الله انا دابا كيوريك شي حوايج. وكنفضل المحمدية والقصبه، القصبة راه زينة. وانت فين كتسكن دابا حاليا؟ انا كنسكن هنايا في المحمدية، حي المحمدي. وين كنجي هنايا وكنخلي حتى بلاد. انا اي بلاد كنمشي لها، وانا كنجري هنايا دابا وكنجي هنايا وكنبغي انا نشط مع راسي ونضحك مع راسي رزيقي وصافي. فهمتي؟ الخبز هو هذا. ولد عمي انت شحال عندك من عام؟ 25. انا 25. لا باش انا نقول لك انا شحال عندي من عام. زيد في 83 اخويا. 83 تبارك الله. والله اولاد الخير ولاد. يعني قلتي تساري. حشمت منك والله اخويا، تحشمت منك. تبارك الله عليك، شكرا. كتقول لي تساليت صراحة وخدمتي. وخدمت زعما بكتيفاتي. خدمتي فيه شحال تقريبا؟ خدمت في الجرده ثاني. لا، في عمرك مني دخلتي لل jardinier؟ وبلا عدد. عمرك. وبلا عدد، كانت عندي 12 عام. 12 عام وانت داخل ال jardinier؟ جيت هنايا، جيت هنا خدمت مع والدي اللي هي في البلاد، خدمت مع خويا في الشمندر، في الدكراج ديال الشمندر. انا ولد الزاويه، خدمت في الدكراج ديال الشمندر. من هي دخلت l'usine ديال الشمندر، من l'usine خدمت فيها خويا عام، والجردة تما خدمت فيها شي 6 شهور تقريبا على الوالد. الوالد مسكين الله يرحمه، مسكين راه مشى لدار الحق. وين الوالدين ربونا واحد التربية حسنه، كانوا يقولوا. السلام عليكم. كي داير شوية خويا؟ لاباس الحمد لله. لاباس عليك؟ برك كيدير مع رمضان؟ وحنا معدين. كلشي مزيان. وحنا كيدير كنتسنى مع الوقت؟ الوقت هي الوقت. ياك؟ الوقت بحال هكا شويه. جاك الغلا ولا كاين شوية الرخاء؟ لا، كاين. لا صافي، خلي صافي. ما محاكاش الوقت، المغرب كي انا عرفت هو لا حشومه، لا هادشي ما خصوش يتلاح هادشي. محاكا الوقت. لا ماشي، لا لا، الناس اسمح لي. شي هادو كيبان لي انا هادو اللي لاحوا هادشي غادي يكون شي مرة خاصموا مع بعضياتهم، ما فطروش بجوج. سير دي النعمه. لا لا لا. نعمه الله. لا، دابا غنقول لك واحد الكلمه. هاد السيد اللي قال هاد الكلمة وراه قال كلمة ديال الصح. ياك؟ وين يكون شتي في الحي المحمدي، شتي في الحي المحمدي، والله ما نكذب عليكم، تسالني حلوف حتى الخبزة موجود. نقول لك اش غنقول لك؟ كيفاش، واش كيتلاح؟ خيشاتك اكثر من هادو واكثر من هادو اكثر. الى حي المحمد ديال الحي المحمدي هنا في عين تكي. جيت عين تكي. حنايا جانا ساكن تما. والله ما نكذب عليكم، تسالني حلوف، وراني صايم وكنصلي وكنعرف بيني وبين الله. هاد السيد هذا هو كيصلي وحنا كاع كنصلي وكاع فقراء. بغيتي تقول كاين التبدير شويه؟ كاين التبدير شوية وكاين الماكله، والناس كتشيط عليه هاد الشيء ديال البغرير، وكي ماشي يطرفوا واحد الجي ويقولوا لا حشومه. اخويا كندوي والله يرحم الوالدين، واحد شوية ديال النظام الله يرحم لكم الوالدين. عزيز الدكالي راه ساكن هنايا في المجدبه. ومشكل عندنا راه شي حاجة ما نعاودش لك، ولا اله الا الله. حنا صبت الشتاء وفرحانين ثاني واحد الله. والانسان اللي صبت الشتاء خاصو يفرح ويفرح بالوليدات ويفرح الخيرات. وكيجي الخير. جاك الخير ولا مازال؟ وكيما جا الخير كيقضي ثاني. عندك القناعه. وقانع. عندك القناعة. وخا ناكل جوج خبيزات وقانع. ويلي. شي ناكل هذا، المهم ما نقويش الخبز واحد الله، ما خصنيش نقوي الخبز، وما عزيزش علينا الحظيه، بنادم حاضي كاك كاك. كاين اللي حاضينك، كاين اللي قوي بزاف كاع. ويلي، واش بغاو عندك؟ ما عرفت اخويا. ها؟ ما عرفت والله ما باش عرفت. كترد عليهم هادو اللي كيديروا لك الحظيه؟ طب الروسهم منهم مولاهم. وربما تكون هذا حاضينك، ربما بغا غادي دير لاباس من وراهم وهذا. لا، ما كاين لا لاباس لا والو، انا بحالي بحالهم، عايش بحالي بحالهم. وين اللي كبر مني كنحترموا واحد الطريقة ثاني من جهة الله. الله تبارك وتعالى كيقول لنا كيعطينا الله واحد الاحترام، الف احترام. اخويا خالد، سماك الله خالد، انا سميتني شوية الاحترام مع الدراري. ولا وين. قلت لنا كاينين شي وحدين اللي كيبقاو حاضينك تابعين. اش غنديروا الدراري هما؟ ها؟ وهذا هو الجيل، هو هذا هو. هذه السنة هاد الناس هادو اللي كيبدلوا كيديروا التبدير. لا اسمح لي، حنا فينا واحد النظام، انا فيا واحد النظام، ما نحديش خويا. علاش غنحديك؟ انا اش غنحديك؟ علاش؟ الله يعمر ليك اخالي، الله يعمر ليك.